انا هنا المستشفى الاقليمي، لقيت الطبيبة هنايا في المستعجلات، 4 السوايع وانا كنتسنى هنا. فاش سولت عليها قالت لي يومين وانا هنا في المستشفى، يومين وهي بوحدها خدامه ليله ونهار. كنلقاو انت في la sécurité سيدي، انت فين ثاني سيد العمير؟ راه ما كنلقاوش حنا شي اطباء هنا بحال هادو اللي كنشوفوا تبارك الله دابا هنا. سيد العمير، سيد الوزير، فاش كنجيو كنلقاو واحد الطبيبة اللي كتسد المستشفى الاقليمي كامل. راه عيب وعار باش تكون واحد الطبيبة في المستشفى الاقليمي. راه حنا بشر ماشي غير سيد العمير باش نكون ولا لا. سيد العمير، قام انا وياك خصنا نبدا هذا الشيء خص يكون ديما. هذا الشيء ماشي حتى يجي سيد الوزير ولا سيد العمير عاد الانسان يجي هنا. راه اتفق كنلقاو هنا واحد الطبيبة هي اللي كتدير المستشفى الاقليمي كامل. راه الشيء حنا ماشي غير حنا بشر، راه غير بالنقص هذه نبدا سيدي، بالنقص هذه نبدا. احمد، اسمع اسمع اسمع. شاور شفت سيدي المود كان الشيخ بين وتفشا يذبي بنا مرة ثاني ثاني زعما. سيد الوزير، حنا شحال من مرة كنجيو هنايا لا بينا. السيد الوزير، واحد المرة دابا المعاناة ديال.